اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ معكم خلاص فدوى مجوهرات اسير اللي كنتواجدوا في مدينه مكناس، بالضبط في حي البساتين. كنبيعوا الذهب 18 كاره وكنديروا التوصيل مجاني فين ما كنتو في المغرب. مي هاد لا فيديو ماشي نتاع الذهب، نتاع نقرا شي حاجه سيرتاج فيها ديال لي غوزاس مضمات مشلين تيبانوا ذهب 100%، شي حاجه اللي غزاله وانيقه. دونك نظرا للطلب ديال بزاف ديال المتتابعين ديالي اللي بينتهم البارح في اللايف وما ذكرتش لي بري ديالهم، درت لكم هاد لا فيديو نوضح لكم هاد المضمات اللي كيجيو رائعين، يعني كتلبسوهم تيبانوا بحال اللي ذهب، لحقاش التشليله ديالهم رائعه رائعه رائعه. الوغ غادي نبدا على بركه الله باول وحيده اللي كما كتشوفوا. عرفتي السيرتاج غزال غزال غزال. انا بعدا تيجيو عندنا هنا المحل تيسحابهم ذهب، هما راهي مشلينا البنات، نقرا مشله بهاد الاحجار اللي غزالين. هانتوما شوفوا شي حاجه اللي غير نادير فيها. دائما تنعودكم تنجيب لكم الطوب، يعني الطوب السلعه والجوده. هانتوما شي حاجه اللي غزاله البنات. دونك هذه بالنسبه للمضمه الاولى. ها القرص نتاعنا نعبر لكم بالمسطره، واللي عجبتها شي حاجه تواصل معايا في 06 67 67 58 11 ومرحبا. دونك هذه ها هي العرض ديالها البنات. دونك تتجي رائعه في اللبسه بزاف. عاد دابا رجعوا الناس للبلدي، ما بقاوش النظام في القفاطن والتكاش، ترجعوا هادو يستعملوا بزاف. دونك 7 سنتيم البنات في هذه 7 سنتيم، وهادو الاخرين ماشي هما تيرقاقوا خلاص فيهم 4 سنتيم. دونك البنات اللي عجبتها اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا في 06 67 67 58 11 ومرحبا. هذه البنات لي بري ديالها 6500 درهم. 6500 درهم نقراو ثقيله، يعني كتعرفوا ما لابسين. 6500 درهم 650 الاورو، 130 الف ريال. 130 الف ريال البنات. قمه الروعه، لا في لا فينيسيون، لا في الحجيرات، لا في الخديمه. ديزاين رائع البنات، ديزاين رائع كما كتشوفوا. سيرتاج الحجر غزال، كلها فنه، ما عندي ما نقول، يعني غيانا ديال البنات. اللي عجبتها كتواصل معايا في 06 67 67 58 11 ومرحبا. دونك 6500 درهم هذه 650 الاورو، 130 الف ريال. 130 الف ريال. ها نتوما كتجي الطوب هذه 6500 درهم، 130 الف ريال. ندوزو لهادي حتى هي رائعه كما كتشوفوا الزواقه ديالها هكا في الوسط. هنشوف لكم هنايا شحال العرض ديال هادو اللي هنايا في الوسط. الوغ هادي البنات فيها علين 7 سنتيم. ها نتوما وخلاص ماشيه وتترقاق من اللور. دونك شوفوا حتى هادي رائعه رائعه، كيجيو في اللبسه غيانا ديال البنات فيهم الصراحه. لا سيرتاج ولا لا فينيسيون ولا الخديمه ولا الصح، كلهم صحاحين. نقرا 100% بلوس تشليله غزاله غزاله غزاله. التشليله ديالهم تنقول لكم اللي لبسوهم راه يبانوا ذهب 100%، وهما راه هادو راهي نقرا مشلين. ها نتوما شوفوا السيرتاج الحجر رائع رائع رائع، غزالين البنات. هذه خلاص دايره 6000 درهم اللي هي 600 الاورو، 120 الف ريال. ها نتوما 120 الف ريال رائعه البنات، تحزيمتها غزاله حتى هي 120 الف ريال. 6000 الاورو هذه 6000 الاورو. دونك هادو الخفاف كاينه هذه 6000 الاورو كما شفتوا. هذه 6000 الاورو، ها هي هذه 6000 الاورو البنات. دونك فوالا غير ندير البنات في الخديمه ولا في لا فينيسيون. الحمد لله المعلمين والصنايعيه ديالنا غزالين، لا يعني الحمد لله ما عندي ما نقول فيهم حتى هما، شكرا ليهم. ها انت هذه 6500. دونك هذه هكاك هذه جايه بومبي كما كتشوفوا. هذه 6500 درهم، وهذه 6000 درهم البنات. هذه 6000 درهم، وهذه 6500. هذه 6500. دونك 6500 هي 650 الاورو، 130 الف ريال. هذه 130 الف ريال، وهذه 120 الف ريال اللي هي 600 الاورو ابوبري. اللي عجبتهم كيتواصل معنا في 06 67 67 58 11 ومرحبا. ندوزو لهاد مولايا مضمات اللي تقالين تقالين تقالين. ها نتوما هادو خلاص تقاله البنات. اللي بغات تقل عاود وبغى العظمه وبغى شي حاجه اللي غزاله وغير ندير فيها.
دونك شوفوا الخديمه دي هذه رائعه رائعه البنات. ها جايه كلها هكا ماشيه. هذه فيها هاد القوقه هذه الكبيره هنايا وماشي هما تاي صغار. غنعبر لكم هاد القوقه حتى هي غزاله. الوغ هذه البنات فيها حتى هي 7 سنتيم. دونك حتى هي 7 سنتيم. هي هذه ثقيله البنات، هذه ثقيله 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 هكا كلها ماشيه هكا. ها نتوما هذه كلها ماشيه هكا بهاد البيتات هكا. دونك حتى هي غزاله البنات. وهذا القدام ديالها. خلاص هذه البنات ثقيله دايره 9000 درهم. 9000 درهم هذه 900 الاورو 180 الف ريال. 180 الف ريال هذه البنات 180 الف ريال هكا. 180 الف ريال هذه ثقيله البنات. 9000 درهم 900 الاورو ابوبخي اللي هي 180 الف ريال. اللي عجبتها اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا البنات في 06 67 67 58 11 ومرحبا. وكاينه هذه اللي شنقول لكم راه هي شاكره راسها واللي كتبت لها راها تعرف الصح والثقل اللي دايه. دونك هذه الثقيله ديالهم كاع فيها هكا فيها هادو راه طالعين البنات. ما عرفتش هادو ديك بحال اللويزات طالعين. خدمتها متقونه بزاف وثقيله حتى هذه اكثر من الاولى. دونك هادو على حساب الكراماجات الثقل ديالهم. كاينه وحده ثقل من وحده. دونك هذه البنات دايره 10500 درهم. 10500 درهم بالحق راه ثقيله راه ما قاداش لينا نهزها. دونك اللي بغى اي ارتيكل ما عليه تواصل معنا 06 67 67 58 11 ومرحبا. هذه البنات 10500 درهم مليون و10000 ريال 1050 الاورو تقريبا. هذه 1050 الاورو. دونك وهذه 9000 درهم وهذه 9000 درهم 900 الاورو. هذه البنات 6000 درهم 600 الاورو. وهذه خلاص 6500 درهم. هذه 6500 درهم. الوغ البنات ها هما المضمات. اللي بغات اي ارتيكل ما عليها تواصل معنا في 06 67 67 58 11. كنتواجدوا في مدينه مكناس في حي البساتين بالضبط. كنبيعوا خلاص اختصاصنا بيع الذهب عيار 18 كاره. وهادو مضمات نقره مشلين. دونك هادو مضمات نقره مشلين. اللي بغى اي ارتيكل ما عليه تواصل معنا البنات في 06 67 67 58 11 ومرحبا والف مرحبا بالجميع البنات. دونك فوالا غيان ادير البنات في هذه الخدمه كلها غزاله غزاله غزاله. اللي عجبتها اي ارتيكل تواصل معنا. معكم فدوى خلاص وتهلاو في راسكم البنات. تبارك الله عليكم.